السلام عليكم. دونك كيف اتفقنا غادي نديرو هاد الفيديو هذا ان شاء الله غادي نكونساكريوه نوسيون دو باز سور لا ديريفابيليتي اون ان بوين. دونك غنديرو نوسيون دو باز سور لا ديريفابيليتي اون ان بوين. هاد الدرس هذا بيان سور شفتوه في البروميير اني البكالوريا. دونك حنا هاد الدرس هذا اون اورا بوزوان ليه بزاف، كيتحط بزاف في الوطني بالنسبه ليكزامان ديال الوطني، كيتحطوا في البروبليم ديال ليتود ديال لي فونكسيون. دونك رسائنا اننا نديرو رابيل في هذا الشيء. نوطامون غادي نشوفوا شنو هي لا ديفينيسيون ديال لا ديريفابيليتي اون ان بوين. غنشوفوا شنو هي ليكواسيون دو لا طونجونت à la courbe CF à la courbe d'une fonction اون ان بوين x 0. وغنشوفوا لي زانتربريتاسيون جيوميتريك ديال هادشي كامل باش غتكون عندكم واحد الفكره شامله على هاد المسائل هذه. دونك نبداو على بركه الله. Donc pour ce faire, donc j'ai besoin d'une fonction, نقولوا هنايا soit f une fonction numérique définie sur, par exemple, sur un intervalle I de R et x0 un point de I. Donc on dit que f dérivable en x0, غنسطرو عليها باش تبان لينا f dérivable en x0 si limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0 indique égal à L appartient à R. Donc, l'élément هذا, donc le nombre R, le nombre L, s'appelle nombre dérivé, nombre dérivé de f en x0 قلنا كيتسمى nombre dérivé de f en x0. on le noté كنوقعو على هذا الشكل هذا، نقولو f' de x0 اللي هو L. دابا غنشوفو شنو هي ليكواسيون د لا طونجونت. هنا ليكواسيون د لا طونجونت غنقولو مثلا هذا هو لا طونجونت على كورب سي او بوين d'abscisse x0. عندي هي y égale à f' de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0. هذه هي l'équation de la tangente à la courbe C au point d'abscisse x0. C'est l'équation d'une droite. Le coefficient directeur f' de x0. Alors d'abord, on va voir la dérivabilité à droite, dérivabilité à gauche. Alors on dit que f dérivable à droite de x0 si limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0
يا إما كنديرو هنا بحال لا ليميت كندير لنا إكس زيرو بلس ça veut dire que X supérieur à X zéro. مابقاش إلي سي لا ليميت à droite donc X tend vers X zéro plus donc هذه est égal à L D appartient à R. On note LD est égal à F'D de X0. نجيو تاني هنا غنقولو F dérivable à gauche de X0 si limite de f de x moins f de x0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0 moins égale à LG appartient à R. On note هاد LG هذا شنو هو f' G de x0. Nous avons la propriété Rangulo F dérivable en x0 si et seulement si deux choses. F dérivable à droite et à gauche de x0. La deuxième échéance, f' d de x0 égale f'g de x0. Donc هذه كنديروها غالبا كيعطينا مثلا un exercice فيه مثلا واحد لي فونكسيون فيها دو كونديسيون كيقول لك مثلا f de x égale واحد ليكسبرسيون si x supérieur ou égal à 1 كيجي عاوتاني كيقول لك f de x égale une autre expression si x inférieur à ou moins 1. هنا كنحاولوا نديروا مثلا كيعطيك كيقول لك étudier la dérivabilité en 1. Donc هنا on étudie la dérivabilité à droite de 1 et à gauche de 1 وكنشوفوا بهذاك لو نومبر ديريفي مثلا supposons ان f لقيناها dérivable à droite de 1 et à gauche de 1. كيخصني نشوف هذاك لو نومبر ديريفي يعني هذوك لي ليميت اللي لقينا واش اسكيل كوانسيد اسكيل سون لي ميم. اذا كانوا لي ميم دونك كنقولوا f dérivable en 1. Sinon راه كتولي f n'est pas dérivable. Il est dérivable à droite, dérivable à gauche, mais il n'est pas dérivable à la le nombre dérivé à droite il est différent du nombre dérivé à gauche. Avec le point qu'on étudie la dérivabilité d'hier. Alors d'abord on va voir la partie détaillée مهمة بزاف هما les interprétations géométriques liées la notion de la dérivabilité en un point, ou liée les tangentes. Donc on va prendre les deux premiers cas. On a une interprétation géométrique, on a une étude de la dérivabilité en x0, on a situation graphique, on a l'interprétation géométrique. Alors on a l'étude de la dérivabilité en x0, il y a par exemple étudier la dérivabilité en moins 1 maintenant, au point d'abscisse moins 1. هنا كتحسب لا ليميت f de x moins limite de f de x moins f de moins 1 sur x plus 1 وهنا كتحسب سميتو هاد لا ليميت اللي كتشوف ديك الساعه كتشوف على حساب الريزولطا اللي لقيتي. دونك لقينا مثلا لقيتي f dérivable en x0 من بعد كيقول لك انتربريتي جيوميتريكمون سو ريزولطا. الوغ ديريكتومون كتكتب هاد لا فراز هادي. دونك عندي هنا دابا انا عندي f dérivable en x0 دونك هنايا ديس كنخرج ليكزارسيس لقيت f dérivable en x0. دونك اش غنقول في l'interprétation géométrique غادي نقول CF admet une tangente en x0 d'équation t y égale à f' de x0 facteur de x moins x0 plus f de x0. هذه l'équation de la tangente. هنا جبت لكم انا هاد لا سيتواسيون غرافيك باش تشوفوها en clair que se passe-t-il graphiquement.
يعني الوقت اللي غتوصلوا لا كونستركسيون ديال الجرافيك في هذيك لو بوين خصكم تشوفوا شنو كيس باس. دونك عندي هنايا عندي هنا لو روبير ديالي هو هذا. دونك عندي هنا اكس يكغيك، عندي هنا اكس 0 اف دي اكس 0. دونك هنا لا طونجونت هنا كنرسم ديك لا طونجونت. هنا سي اون دروات، دونك جو برون دو بوين اي جو تراس لا دروات. بيان سور هنا غنطراس غير هاد لا بارتي هادي. دونك هنا كتبان ليا لا طونجونت على كورب سي. بيان سور هنا خصني نشوف، بيان سور هنا غتبان ليا d'autres critères اللي هما لو سونس دو فارياسيون اكسيتيرا، واش كرواسونت ديكرواسونت لي برونش انفيني اكسيتيرا. دونك هادشي غنشوفوهم ابخي. دونك هنا ليسونسيال بور نو بالنسبه لهاد الفيديو هذا غير لا نوسيون ديال لا ديريفابيليتي و لانتربريتاسيون جيومتريك ديالها. دونك كتبان لينا هنا لو غرافيك ها هو هنا كتبان لنا لا طونجونت ديالو هنايا في هاد لو بوين d'abscisse x0. غادي نشوفوا لا دوزيام ou bien le deuxième cas, f dérivable en x0 et f prime de x0 égale à 0. انت حسبتي لا ليميت، بقيتي كتحسب لا ليميت ديال f de x moins f de x0 sur x moins x0 بقيتي égal à 0. donc f prime de x0 est égal à 0. donc normalement ملي كتلقى f prime x0 égal à 0 عندي ليكواسيون د لا طونجونت شنو هي هادي. donc une fois هادي كتولي 0 دونك هادشي كامل كيولي 0. دونك كتبقى لنا l'équation y égale à f de x0. f de x0 c'est une constante. Donc, quand on a l'équation d'une droite, c'est l'équation l'horizontale. Donc, la droite elle est horizontale. Donc, on a l'interprétation géométrique. Un boulot, CF admet une tangente horizontale en x0. Ou graphiquement, on a x0, f de x0, qui va la tangente elle est horizontale. Donc هذه l'équation de la tangente. donc elle est horizontale. غير واحد الاشاره مهمه حتى هي. دونك ملي كنبغيو نحسبوا مثلا ملي كيقول لك في ليكزارسيس كيقول لك مثلا ايتودي اولا مثلا ايتودي لو سونس دو فارياسيون دون فونكسيون. دونك غالبا كنحسبوا اف بريم دو اكس. دونك انا ملي كنحسب اف بريم دو اكس ملي كنبغي ايتودي لو سونس دو فارياسيون كندير اف بريم دو اكس ايكال 0. دونك جو شيرش les solutions de l'équation f' de x égale à 0. Donc, مثلا عندي لقيتي مثلا f' de x égale à 0. لقيتي مثلا deux solutions. لقيتي x égale à 1 ou par exemple ou x égale à 2. Donc عندك هاد 1 و هاد 2. Ça veut dire que f' de 1 égale à 0 et f' de 2 égale à 0. Donc هادي اش كتعني لنا؟ كتعني لنا ان f' de 1 égale à 0 et f' de 2 égale à 0. donc في هذه الحاله بلا ما يسولك دونك انت كتعرف ان لي طونجونت في هاد لي بوين هادو راه سو دي طونجونت اوريزونتال. دونك هنا غالبا مثلا في الطابلو دو فارياسيون شنو كتلقى؟ غير باش نشرح لكم هاد المساله هادي. غالبا مثلا في الطابلو دو فارياسيون دونك كيكون عندك مثلا هو الطابلو دو فارياسيون. غنحاول غير نديرو غير ان اكزومبل خفيف. Donc on va f' de x par exemple. هنايا درت هنا f de x هنا. بون هنايا نقولو هو l'infini. بون هنا ناخدو مثلا غير واحد ياك. لقيتي مثلا f' ديال 1 ايكال 0. لقيتي بون لقيتي هنا موان لقيتي هنا مثلا بلوس. دونك سا سي هادي لي ديكرواسونت وهادي لي كرواسونت. هنا كتلقى f de 1. f de 1 par exemple مثلا لقيتها هي 3 كتكالكولي 3. دونك انا سكو جو دوا كومبروندر ان في هاد لو بوين دو كوردوني 1 3 لا طونجونت اللي هوريزونتال. دونك كتجي هنا الغرافيك هنا كتحط عندك هنا 1 وعندك هنا 3 وكدير لا طونجونت هنا هوريزونتال. يعني كتحط لا طونجونت هوريزونتال صافي. الوغ نكملو هاد لي زانتربريتاسيون جيوميتريك. دونك هنا رجعت انا لي نحط واحد دو زوتر كا. بيان سور هنا راه ما غاديش نقدروا نديروا كلشي مي غير اللي كيتحطوا يعني سولون باش تكون عندكم فكره. دونك عندي هنا f dérivable à droite et à gauche de x0. Deuxièmement, لقينا f' d de x0 différent de f' g de x0. دونك انا ملي كنخدم اللي خدمت دابا هاد جي في ليتود ديال لا ديريفابيليتي en x0 شنو لقيت كوم ريزولطا؟ لقيت هادو. maintenant l'interprétation géométrique شنو هي؟ Donc عندي CF admet deux demi-tangentes en x0 d'équation
T dy égale à f' d de x0, x moins x0 plus f de x0. T de g, T indice g, y égale à f' g de x0, x moins x0 plus f de x0. هنا كنلاحظوا أن ما عندهمش لو ميم كويفيسيون ديريكتور. حيت إلا كانت عند هادي إيكال هادي غيولي نفس طونجونت، دونك غتولي اف ديريفابل أون x0. حنا قلنا هادي ديفيرون ديال هادي. فوالا دونك عندي هادي ديفيرون ديال هادي. دونك عندي دو دومي طونجونت au point x0. هنا شنو كنشوفو هنا في لا سيتياسيون غرافيك اش كيبان لينا هنا؟ كيبان لينا هنا دو دومي طونجونت، كيبان لي هاد لا دومي طونجونت هنا وهاد لا دومي طونجونت هنا. هنا يكونستيتي واحد لو بوين. هاد لو بوين هادي غنسميوها مثلا اش كتسمى؟ كتسمى ان بوين اونغولو. دونك هادي هنا هاد لو بوين هادي دو كوردوني x0 f de x0 اش كتسمى؟ بوين اونغولو. بوين اونغولو بالعربيه كتسمى نقطه مزوات. دونك هنا بوين اونغولو، يعني هنا كتكون لا فونكسيون جايه هكا شويه، كتكون بحال شي حزمه. دابا لاكور ما كيكونش غادي مسرح بحال هكا، دونك بحال شي عقده شدينا هذاك الغرافيك شدينا عقدناه، دونك ولات تكريات لي ان نو بحال واحد لو نو. دونك هي بوين اونغولو. دونك هنا في هذه الحاله كتكون شمنكه، كتكون الا كانت عندي اف ديريفابل ا دروات اي لي ديريفابل ا غوش مي il n'est pas dérivable لحقاش لي نومبر ديريفي ماشي بحال. دونك كيكون عندهم دو دومي طونجونت او بوين x0. دابا غنشوفوا الحاله الثانيه اللي ممكن حتى نتصادفوا بها. مثلا عندك لقيتي اف ديريفابل ا غوش دو x0 ولقيتي اف بريم جي دو x0 ايكال 0. في الحاله الثانيه لقينا لا ليميت ديال اف دو x موان اف دو x0 سور x موان x0 lorsque x envers x0 plus est égal à moins l'infini. هنا في هذه الحاله بيان سور هنا بور ريبوندر هنا غادي نقولوا f dérivable à gauche de x0 et f' g de x0 égale à 0. ولكن كنقولوا ثاني f n'est pas dérivable à droite. دونك هنا في هذه الحاله f n'est pas dérivable à droite. هنا بالنسبه لي زانتربريتاسيون جيوميتريك بعدا افون غنشوفوا هنا لا سيتياسيون غرافيك. عندي هنا une tangente qui est horizontale mais à gauche de x0. Voilà, لحقاش عندي f' g de x0 égale à 0 كيف شرحت لكم في لي كا بريسيدون. ولكن هنا شنو كنلقى؟ هنا ملي كتلقى لا ليميت ديال هادي تيغال موان انفيني بلوز او موان انفيني كيكون لا طونجونت الي فيرتيكال. مي يعني بلو بريسيزامون خصنا نعرفوا اسكي لي ديريجي فيغ لو با ولا ديريجي فيغ لو او. دونك هنا كنشوفوا على حساب هاد ليكسبرسيون. دابا هنا خرج ليا هنا موان انفيني. دونك ملي كتخرج لنا هنا موان انفيني ça veut dire que le signe ديال هذه كلها il est négatif. عندي هنا x tend vers x0 plus ça veut dire que x كبر من x0 ça veut dire que x moins x0 il est positif. Donc عندي هنا négatif وعندي هنا positif donc هذه ça doit être négatif. Donc f de x خصها تكون صغر من f de x0 donc le graphique خصو يكون لتحت. donc هنا فوالا donc هنا كيكون لتحت. هنا خدينا مثلا un point x هنا par exemple. donc si je prends un point x هنا à droite, donc si je fais l'image ديالها donc voilà l'image ديالها كتجي تحت من f de x0. يمكنش ليا ناخذ هنا الجرافيك مثلا si je prends مثلا سيبوزون انني غلط ودرت لا طونجونت فيغ لو او. دونك نمشي هنايا دونك اون فوا غتاخذ ان اليمون اكس هنا دونك غتكون اف دي اكس فوق من اف دي اكس 0 سكي ني با لو كا بالنسبه لنا حنا بالنسبه لهاد ليكسبرسيون هادي. دونك ديما كنشوفوا لو سين ديال هادي باش كنعرفوا اسكي لي ديريجي فيغ لو او ولا ديريجي فيغ لو با. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون جيوميتريك اللي خصنا نقولوها هي شناهي؟ CF admet deux demi-tangentes en x0, une est horizontale à gauche de x0, et l'autre est verticale à droite de x0 et dirigée vers le bas. Il est dirigé vers le bas. Donc, بهذا الشيء كنكونوا كملنا
حاولنا نديرو يعني لو ماكسيموم بوسيبل بالنسبه لهادشي ديال لي زانتربريتاسيون جيوميتريك. كيف قلت لكم دوك هادو هما لي كان لي يعني لي كان لي ريكورون اللي كيتلاحوا بزاف. كيمكن مثلا نقدر مثلا نقول لك مثلا اف مثلا لقيتي اف ني با ديريفابل ني ا غوش ني ا دروات، دونك كتلقى الليميت مثلا ديال اف دو اكس موان اف دو اكس 0 sur x moins x0 lorsque x tend vers x0 moins est égal à plus l'infini. هنا كتوتيلي ثاني لو سين وكتشوف دونك عندنا دو demi tangentes verticaux. دونك هنا غتشوف فين واش اسكي لي ديريجي فيغ لو با ولا ديريجي فيغ لو هو بهاد ليتود ديال هاد لو سين ديال هادي اترافيغ هادشي اللي غيخرج لك هنا. دونك هادشي اللي كاين بور هادشي ديال لي نوسيون دو باز سور لا ديريفابيليتي اون ان بوين. جيسبر بيان ان يكون هذا الفيديو يكون زعما عجبكم مزيان. بارطاجي هذا الفيديو مع لي كوليك ديالكم، وحاولوا انكم كيف كنقول لكم دائما حاولوا انكم يعني ديروا البروغرام ديال الخدمه ديالكم مزيان، يكون عندكم داكشي بيان يتودي مزيان، وتتبعوا الامور ديالكم درس بدرس، وتحاولوا انكم تخدموا الوطني باش تربحوا الوقت. و ميم طون غتكونسلتيو لي فيديو ديال هادشي اللي شفنا دابا ديجا شفنا قبل. اي بون كوراج.